يا واش العشران، السلام عليكم ومرحبا بكم عاوتاني في فيديو جديد. المهم الدراري، بزاف الناس عارفين الدراري، عارفكم حتى واحد ما عنده شي compte، عارفكم كامل عندكم compte level 26، level 32، وعارف راس الدراري مشات لكم، مشاو لكم كونطات وداكشي، شي تسرق ليه، شي تبانا ليه ظلم الدراري. ولكن في هذا الفيديو هذا غادي نوريكم طريقة الحصول على حسابات فقط عبر ال ID. المهم الدراري، قبل ما نبداو هذا الفيديو هذا، كيف العاده، like، تعليق يكون زوين بحالك، ودير اشتراك وفعل زر الجرس باش ديما فين ما نحط شي حاجة توصلك انت الاول. المهم الدراري، خلينا نبداو بعد هاد ال introduction. الراب اخويا دي غير المال تكيليزي وضع البيرة ما جات لا بوب لا تصانع independent solo squad، بلاد البارو داير النار، ما كاين لا بلا كولا بلا غير كلا في دي كولا طولينا وقايا، درنا الراب يا دابا الراب ديرو كلا، ما لا باليش كلشي داير سموتي ضد وخاشي النار، ما اللي داير الليل فضا عايشين فلاقا ما كاين. يا واش العشران، السلام عليكم ومرحبا بكم عاوتاني في فيديو جديد. المهم الدراري، الفيديو ديالنا ديال اليوم هو طريقة الحصول على حسابات فري فاير مجانا عبر ال ID فقط. الطريقة الدراري بالرجولة، حيت انا عارف هاد الفيديو دي يقدر تضرب ليا، حيت كارنا ما كتحملش شي حاجة ديال، راكم عارفين بلا ما نقول لكم في هذا الفيديو، ويوتيوب تقدر تضرب ليا هذا الفيديو هذا. donc الدراري، كلشي حط like، كلشي كتب تعليقات، كلشي شي كتب خمسة تعليق شي ربعة باش هاد الفيديو يطلع وما يطيرش شي حاجة. يعني ما تخسروا عليها حتى شي حاجة، فقط غادي تعاونوني باش انا نزيد نحط لكم بزاف ديال الحوايج الدراري، داكشي ديال ال ID وداكشي وطريقة الحصول على الكريمينالات وداكشي كامل، ان شاء الله غادي نحط لكم فيديوهات القدام. المهم الدراري، غير like وبارطاجيو مع صحابكم تاهم اللي بغاو يحصلوا الاخر هذا. والطريقة الدراري مضمونة 100%، ما عليكم الا تتبعوا معايا الشرح. المهم الدراري، خليكم مع الفيديو، وكيف العادة الدراري ما تنساوش غير ال like باش هاد الفيديو ما يتضربش لينا. ويلا خليونا نبداو الدراري. المهم اخوت، اول حاجة يلا نبداو. المهم الدراري، اول حاجة الخوت، انا دابا داخل عادي ب compte عادي كيف ما كان، ودابا غادي نهز ال ID ديال الضحية ديالك اللي غادي نديرو ال compte الدراري. المهم اخوتي، كتحطو هنايا ال ID الدراري هنايا كيف ما كتشوفوا، كديروا حسنا، ها هو الدراري منذ واحد الساعه. صافي الدراري، هو اللي كنت عقلوا عليه مزيان، Galaxy شي حاجة الدراري هنايا. المهم اخوتي، ها هو نديرو ليه فحص، غتشوفوا داكشي قدام عينيكم الخوت، level 50، شي حاجة اللي top الدراري. وهاد ال compte الدراري اللي ديتو، نقدر ندير لكم مسابقه، تكتبوا لي اكثر عدد ديال التعليقات غادي يربح معايا هاد ال compte. المهم الدراري، اول حاجة شنو كنديرو هنايا؟ كنفتحو مجموعة الدراري، كنديرو مجموعة ديال clash squad اولا ranked اولا شي حاجه، كديرو بحال هكا الدراري، ها هي ولات عندنا مجموعه. ثاني حاجة الدراري، شنو غادي ديروا؟ غتمشيو هنا بلاصة الرسائل. صافي الدراري، هنا بعد ما كتحلوا داك الاخر، هنا كتكتبوا HTTP، كديروا جوج شرطات الدراري. هادو فينا هما؟ باش نقلبوا عليهم الدراري، ها هما الدراري، جوج شرطات، وكتحطوا هنايا ال ID ديال الضحية الدراري، كديروا ارسال. عاوتاني شنو كديروا؟ كتعاودوا تكتبوا HTTP وكتعاودوا ديروا ديك الشريطات الدراري، وكتعاودوا تكتبوا ال ID ديال الضحية الخوت، كديروا ارسال. بلاتي، ها هو الدراري، كنعاودوا هاد الدراري عاوتاني HTTP، كديروا جوج شريطات، كديروا ال ID ديال الضحيه، كديروا ارسال عاوتاني الدراري. صافي، هنايا عاوتاني كتكتبوا اخر مرة الدراري، كديروا اربعة المرات باش داكشي كيتكليتي الخوت، كديروا ارسال. صافي الدراري، هذه الطريقة الاولى. غندخلو دابا لبلاصه الاعدادات كيف ما كتشوفوا هنايا، غادي تجيو لهاد الخانة هادي ديال الصوت، غتهبطوا جميع الاصوات للصفر كيف ما شفتوا معايا، غتهبطوهم جميع الاصوات للصفر. ثاني حاجه، هنا غتجيو للاحتفاظ، هادو كامل غديروا ليهم هذا. صافي الدراري، هنا كديروا هادو كاملين ايقاف، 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 ايقاف. صافي، بعد ما كديروا لهم ايقاف، تبعوا معايا المرحلة الثانية. المرحلة الثانية الدراري، غادي تخرجوا بحال هكا، كتلقاو هنا ال squad انه تحيد. دابا شنو غادي ديروا الدراري؟ تبعوا معايا مزيان، غتردوا ديك الاصوات اللي كانوا كيف ما هما باش ال glitch كيولي خدام معانا. كتمشيو عشان ديك الخانة اللي درنا لهم ديك ايقاف، كتردوهم تشغيل، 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 كاملين كدير لهم تشغيل الدراري كيف ما كانوا في الاول. صافي، كتخرجوا بحال هكا. دابا هذه هي اللقطة المهمه. صافي الدراري، هنايا كتهبطوا ال rideau، كتطفيو الانترنت ديالكم الدراري، كتطفيو connexion. صافي، كتنتظروا هنايا حتى يخرجونا بوحدهم من ال compte كيف ما كتشوفوا. انا غادي نبقى معكم الدراري دقه دقه حتى يخرجونا. صافي الدراري. دابا غادي نبقاو نتسناو حتى يعطيونا ديك اعاده الاتصال وغادي يخرجونا في مره. درك نحاول نزرب لكم فيديو. المهم الدراري، في هاد الوقت دابا اللي انت كتفرج وكتسمع هذا الفيديو ده، باش نعرف بانك وصلتي حتى هاد البلاصه هادي باش تشتغل معك الطريقه، ما تنساش انك تكتب لي رقم 1 في التعليق باش نعرف خويا واش تبعتي الفيديو من الاول حتى الاخر، باش ما تجيش عندي في التعليق تقول لي خويا الطريقه غير صحيحه. المهم الدراري، حطوا لنا غاديك اشتراك الدراري، اشتراك، فعلوا زر الجرس، حيت غادي نحط لكم كيفية الحصول على criminel وشي حاجة اللي هربانة جاية في الفيديو اللي فات. وكيف ما كتشوفوا الدراري، هما خرجونا من ال compte. دابا غادي نقول لكم شنو غديروا الدراري بعد ما الدراري خرجونا من ال compte. كيف ما كتشوفوا، دابا غادي تبركوا على داك الفيسبوك. دابا غتشعلوا بعدا الانترنت ديالكم وغتبركوا على الفيسبوك مباشره، غادي تحول معكم ال compte. المهم الدراري، حنا نشوفوا الدراري هاد ال compte هذا واش هو هذاك نيت اللي وريتكم في اول فيديو. كيف ما كتشوفوا الدراري، هذا هو ال compte اللي كنت وريتكم في الاول. المهم الخوت، هاد ال compte هو حصلنا عليه، انا ما عندي ما ندير به صراحه. الدراري، اكثر واحد غادي يكتب لي تعليقات غادي يقوم بالربح ديال هاد ال compte هذا. الدراري، اكثر تعليقات، حيت الدراري انا عندي compte ديالي ما عندي لاش ندير. المهم الدراري، اكثر تعليق غادي يربح هاد ال compte في الفيديو الجاي. تهلاو اخويا.